هون كل المحلات كان في حواجز، ما كانت هيك. هذا كان البرج، كان في دائماً عليه قناص، كان يسموه برج الموت. بال2013 يقولوا مثل إنه المجنون اللي بيطلع من بيته. جوزي طلع من بيته قال لي بس رح آخذ كريم ورح أروح وصل رفيق وأرجع على البيت. انفقد يعني يا هون يا قبل، يعني الطريق اللي قبله. تعالي مامي لا بابي. كان معذبني وأنا زعلانة منه، فبده يقول لي سوري مامي. حباب ايه لا اكيد سامحته. حبيب قلبي. اخواته كانوا يحطوا له اغراض البنات. بذكرك كنا سهرانين هون يا الله. ليك يحطوا له شعر. يا عمري انا. كانت حياتنا عادية يعني مثل أي حياة عيلة يعني. كان أسامة موجود وكريم وبناتي، نطلع على المزرعة، نطلع على البحر. آخر مرة شفت أسامة كان راكب السيارة وطلع من قدامي من هون. كان بده ياخذ بناتي وكريم. قلت له لا ما تاخذ البنات، عندهم مدرسة ثاني يوم، خلص خذ كريم بس. وما رجع. ثاني يوم بنروح من فرع لفرع نسألهم، وبس يندريوا إنه في طفل بالموضوع دغري يستنكروا على أساس إنه هن ما بياخذوا حدا معه طفل. والله العظيم امشي بالطريق وانا عم تحس انه انا عندي يقولوا مجنونه يعني. امبارح كريم كان بهذا الشارع، انه انا فيني اذا سالت هذا حدا بالشارع انه ممكن يكون شاف، عرفتي لهي الدرجه. بس ما كنت استرجي تسال. أنا ما كنت جيب لهم لأولادي سيرة أي شيء مشان هن ما يحكوا مع رفقاتهم، يعني إنه البابا مثلاً مخطوف بفرح أمني أو شيء، لأنه أنا كنت خاف أحكي لهم إياها ليقوموا يحكوها للعالم ويجي حدا ياخذنا بعدين. فما عدت عرفت شو بدي أعمل، ومرت السنين وكبروا الأولاد. حلو. ما شو كثير ولا برد. شو بدي ارسم؟ كوني افكار. كمل. لا. شجره. كم ورقة بيضة عندك؟ في عندي. هي صور ليان هي وبيبي. يا أنا لا هاي هي انت. هي ليلى وليان بهذا العمر اعتقلوها. هيك ليان كان شكلها وهيك ليلى كان شكلها وقت اخذوهم. عايشين بمدينة حرستا، وهي من المدن اللي كتير قريبة للعاصمة دمشق. كنا نحن عائلة مرتاحة بصراحة، حياتنا دائما مع العائلة. رغم إنه حياتنا كانت حلوة، كان في غصة النظام يعني. بداية الثورة ما كان طموحنا إنه نغير النظام، لكن كان طموحنا فقط إنه ننعم ببعض الحرية، يصير في شوية تحسين.
طالب جامعة، وكنا بحرسته يوميا يطلعوا مظاهرات. أنا فايت بطريق إنه بالنهاية طريق حرية وكرامة لبلدنا، نعيش مثل أي دول العالم يعني. ما عرفت إنه حيكون إجرامه بهالدرجة، إنه يصل لعند نسائنا، يصل لعند أولادنا. ما توقعت يعني. هون قررنا إنه للأمن لأطفالنا إنه نطلع بشكل مؤقت، وبس تخلص هالقصة والمعمعة بنرجع. أخي عبد الرحمن بقي بالغوطة، والمجال اللي لقى حاله إنه ممكن يخدم فيه الثورة هو الهلال الأحمر. نسبة كبيرة يجينا كل يوم بنصاب على الجبهات والقتال. لذلك النظام كان مشدد علينا إنه نحن الوحيدين كنا عم نعالج هدول العالم. هلا تقريبا من 2012 فورا انا عرفت مراقب بشكل عام، حتى الفيسبوك عندي مراقب الاتصالات تبعي كلها مراقبة. زوجتي خافت كثير، كانت هي حامل بالشهر السابع يمكن. طلعت ايمان من النفق، دقت لي امي تليفوناتي، مبروك اجاك محمد. اول ولد لإلي هاد كان. لما صار وقت الولادة أخذناه على مشفى وطمنا على محمد، وهون قررت إني أروح أنا مع زوجي والبنات. هو أنا من غلطي يعني حطيت الصورة على الفيسبوك. حطيت الصورة على الفيسبوك وقلت إن شاء الله هذا الولد بيكون من شباب سوريا اللي بيحموا وطنهم، بيحموا بلدهم، بيعيشوا بزمن الحرية. أساس راجعين على البيت كان المرور كتير عجقة. في حواجز للنظام، بس هذا الحاجز ما بالعادة بيكون موجود. بس شافنا الحاجز أشر لنا واحد منهم، قلنا إنه صفوا هيك على جنب. بس قلنا صفوا على جنب فتحوا الطريق. هون عرفنا إنه نحن يعني هذا الحاجز لإلنا، عم يستنونا إلنا. كان عمره سعيد 3 سنين ونص، يزن كان 1 سنة ونص تقريبا. حاصرنا وصار في جوع جوا، ما كان يفوت علينا ولا مواد غذائية. قررت إني أهرب الساعة 3 وش الفجر مع الأولاد. كان في عندي عرباية بتاعت أطفال، ابني الصغير بقلبها والكبير خليته يتعمشق على كتافي. فيوم وصلت لهنيك على حاجز بين كابلات يخلصوا العالم. انت بتصيري يا قوية يا بتضعفي. فأنا قويت وتوجهت صوب النظام السوري. واحد من النظام قال لي افتحي شنطتك. فتحت أنا الشنطة فنكت لي الأواعي كلها على الأرض. بلش يفتش فيها. قلت له بس بدي أعرف يعني ليش أنا؟ قال لي هلا بتعرفي. حطوني بفان، فوقفت السيارة، دقرت على الباب، فأنا شفت إنه فرع أمن السياسية. أنا هون بصراحة اتشاهدت. إجا لعندي شاب مع الجيش. هالشاب هاد الله يوجه له الخير. قال لي لا تطلعي علي، سوي حالك عم تطلعي على أولادك. الأولاد هلا رح ناخذهم ورح يحطوا لك اياهم بمدرسه اسمها كرة الأطفال. خليها بعقلك، مدرسه اسمها كرة الأطفال. فأنا ركضت على السيارة، شلت الطماشة، قلت اللي بده يصير يصير. صار سعيد يبكي، كان يزن نايم على ايدي.
قلت له ماما دير بالك على أخوك. حسيت ابني سعيد ما عمره 2 ونص أو 3 سنين، حسيته شب، كأنه آخر مرة بدي أشوفهم فيها. حطوني بفان تابعة للدولة والأولاد راحوا بجهة وأنا بجهة. ما أعرف شو حالهم، عم يعتدوا عليهم، عم يضربوهم. عم صار عمره شهر، ضابط الأمن بالمشفى صار يحط على الستيت تبعه تبع الواتساب صورة محمد، هو حاط محمد بحضنه، كاتب إنه هذا علي بس بكيفي. أغلب جماعة النظام شيعة بيعتبرونا أعدائهم نحن كسنة طائفة ثانية. بده يغيظني بسميه علي بس بكيفي أنا، مو محمد يعني. بالعكس أنا اسم علي بحبه يعني، ما عندي أي مشكلة مع سيدنا علي الله يرضى عنه. أخذوني على زنزانة، دخلوني أنا والبنات عليها وسكر باب الزنزانة. بلش من ثاني ليلة يستدعوني للتحقيق. محقق بلش يسألني عن أخي عبد الرحمن. قلت له أنا ما شفته من زمان كثير. فأجا مسك إيده هيك بكل قوة وضربني. جاني مسج انه طريق الجويه من شخص اسمه محمد عبد الله. كنت معروف بالغوطه كلها، عبد الرحمن معروف بكل الغوطه الشرقيه، فصائل التانية كلها بتعرفني. رحت زرت الفصائل بالغوطة، كل واحد يوعدني يعطيني أسرى، ما أعطاني. كان يهددني بالبنات، كان يقول لي إنه إذا ما بتحكي فأنا رح أجيب بناتك فعصهم هون تحت رجلي. آخر جلسة قال لي إنه أنا بناتك رح آخذهم على ميتام، وبعمرك بحياتك ما رح تقدري توصلي لهم. جت لي لقعدت معي قلت لها ماما أنا بدي أقول لك شغلة، خليكي حافظة اسمك واسم أختك واسم أخواتك، وبس تكبري بدي إياكي إنه تدوري على عائلتك. قالت لي ماما أنت مو حاسة إنه هالكلام كتير كبير علي، وأنا لساتني كتير صغيرة على إنه تحكي معي هيك شيء. هون أنا فرطت، ما عاد أقدر إني يعني يكون متماسكة أكثر. فجأة ما لقيتها غير بلشت ترسم على الحيط وأنا عم بطلع عليها، فرسمت شمس كبيرة هيك، أشعة شمس وبعدين رسمت بنت صغيرة لابسة فستان جنب الشمس. قلت لها شو هاد ماما؟ قالت لي ماما هي البنت إنه بدل ما أنا مو إنه حروح أنا هلا أنا وليان، فهي البنت إنه بتحكي معك وبتسليكي. With the founding of SOS Children's Villages, a new concept for caring for children was born. A mother, brothers and sisters, a home and community. We work to keep families together. هالصورة بتتاخد أول ما بيدخلوا على القرية. الأطفال اللي بيجوا حالقين هالحلاقة الناعمة على الصفر، بتحسي إنه على وشهم مرسوم الخوف، يعني مبينين إنه جاي من مكان مثل معتقل أو شيء.
كان أغلب التوظيف يجي عن طريق القصر. رئيسة مجلس الإدارة هي سمر دعبول، هي بنته لأبو سليم دعبول اللي هو مدير مكتب بشار الأسد. علاقة أسماء الأسد بالSOS كانت قوية جداً. كانت تحب تظهر بمظهر إنه هي الأم الحنون للأطفال. السيدة اللي قدرانة تكون أم لأطفال مو من رحمة فهي سيدة عظيمة ومليئة بالعطاء والمحبة، واللي قال الأم بتلم فعلاً كان معه حق، وأنتوا نموذج الحقيقة على كيف الأم بتلم. كانت أسماء الأسد تعتبر إنه قرى الأطفال هي السجن تحت وصف مختلف، تحط فيهم الأطفال المعتقلين بمكان مختلف عن المكان اللي اعتقلت فيهم أبوهم وأمهم. على SOS العالمية كانت على علم بأكثر التفاصيل، يعني إنه الأطفال كانوا عم يجوا بطريقة غير قانونية، كانت على علم. يعني الأطفال كلهم لازم وقت يدخلوا على قرى الأطفال لازم يروح في تقارير فيهم بشكل دوري على المكتب الرئيسي في النمسا. تنتهي اليوم، انتهى نظام الظلم. حبيت يوم التحرير، بس كتير رجع لي مواجع كتير اني ممكن التقى فيهم لابني وجوزي، ويعني بدي ارجع ادور عليهم من اول جديد. عرفتي؟ هلا احنا رايحين على لحن الحياة، نحكي مع الإدارة إن شاء الله يا رب نلاقي كريم. أسماء الأسد كانت مسؤولة مباشرة عن لحن الحياة اللي كانت هي أحد المحطات للأطفال اللي يجوا من فروعات الأمن. كان يجينا اتصال من رئيسة الجمعية تطلب منا أنه نستقبل الأطفال، بس إذا ما كان معهم وراء رسمية من القاضي الشرعي بالوصاية كنت أرفض إني استلمهم. كانوا يحولون على لحن الحياة لحين صدور قرار من القاضي الشرعي. العملية كانت تاخذ يومين أو ثلاثة يعني، وردوا يدخلوا عنا على القرية بشكل نظامي. بتعرفي إنه إحنا ما كنا نطيق نشوفها؟ يعني ما كنت حط على شيء هي تكون موجودة فيه، يعني نشوف إنه هي أمهم وبعيد الأم وبالرمضان. يعني شو بدي أقول لك، يعني حسها هي اللي كانت عم تبيع وتشتري فينا عن جد. يعطيك العافية. أنا بال 2013 فقد جوزي وابني كان معه بالسيارة، بدي أدور عليه. جد كان عمره وقت 2.5 سنين، هلا عمره 15. عندك صورة له؟ عندي صورة له بس هو صغير. معلش. لا حول ولا قوة إلا بالله. ليش شوفوا الصور اللي عندكم؟ في شبه؟ ما بعرف، أنا هدهت. في شبه بس يعني بتصور ما هو. يا رب يا رب. لما هذا أنا شوف فيك هذا. شكيته؟ هو عيونه خضر؟
تدوير الشعر الداخلية هيك في شبه بس أنا شاكة بهذا الطفل. والله هذا بيشبهه كثير كثير. هاي وين شفتيها؟ أنا على النت. هذا الولد ماله بعد اسمه؟ عبد الله بالروسيا ما بيعرف يحكي عربي حتى كردي كان يحكي كردي؟ ما بيعرف يحكي عربي. هلا قد ايه قده؟ هو موجود هون؟ لا لا روسيا السفارة الروسية. في أطفال دخلوا على الدار هن أطفال روس، وإجا السفير الروسي أخذهم يعني للأطفال. هو هذا الضابط مثلا مساعد ضابط مساعد. هو موقع على هو استلم الأطفال. حلو. هو استلمهم. طب وين استلمهم وين راحوا؟ ما حد بيعرف. ايوه. يعني في أطفال كثير على تماما حضور المساعد معروف عبود. تمام اسمه تكرر معنا في دار كثير زيد يعني. بن حارثة. في إمكانية إنه يكون أخذه كمان لابني؟ ممكن. نحن موجود عندنا أطابير، بس هل تم إخفاء أطابير قسم منا؟ ممكن ابنك دخل على الدار وخرج بدون ما يتسجل، ممكن كمان. طيب هدول اللي كانوا بدهم يعني يتبنوا، أنا فيني أجي أتبنى وبيوافقوا؟ طبعا في قسم من الأطفال تم إلحاقه بعوائل. طبعا هاي القصة تم التفريق بين الاختين، كل طفل يسلموه لعائلة. فالنظام فرق بين الاختين، غير اسمهم ونسبهم. لا ونكر إنهم هن إخوات. تمام غير اسمهم ونسبهم. فهاي الجريمة يعني تغيير نسب الطفل. فأنت اليوم عندما بحثوا العائلة المبتدئة على الطفل بجوز ما يلاقوا لأن تغير اسمه. إحنا الحياة كنت مسؤولة عن البيت كنظافة كطبخ كغسيل كدراسة بنات. ضليت شي سنتين وبال 2016-2017 انتقلت على SOS بفريق الاستقطاب ولم الشمل. كنا مسؤولين عن الأوراق القانونية والثبوتية للأطفال. المهم كان شغلنا عبارة عن إنه نحن نتعامل مع الدوائر الحكومية كرمال إنه نحن نأمن هالأوراق للأطفال. نحن بالSOS ما كان يصير في تغيير أسماء. باللحن الحياة كان هيك يصير، يعني أسماء وكنية كمان تتغير. هي كانت الوزارة متواجدة بقلب مركز لحن الحياة. المديرة المسؤولة عنهم هي الأنسة هنادي الخيامي. يعني هن كانوا يشوفوا الولد ويعملوا له أوراقه ويغيروا له الاسم وكذا، وهن اللي كانوا مسؤولين عن هاي القصص، يعني عن تغيير أسماء أو كنية. بخصوص الأطفال المفقودين. الطابق الثاني على الخدمات. الطابق الثاني وإذا بدي أقابل الوزيرة؟ الوزيرة مسافرة. حلو. مرحبا. المكتب اللي بخص أطفال المفقودين، مين المسؤول هون عن أطفال المفقودين؟ لا ضغط مستقبلي. مين المديرة؟ خلاص لا تصور يا رجال. عين ميسان كيفك؟ تمام؟ ليك اطلعي شوي نسألوك أشياء. نحن كان في شكاية توقفت على اللجنة. شو يعني لازم لوين نروح هلا؟ هلا حاليا لحظة كيف توقفت؟ هلا عمل اللجنة كوزارة الشؤون هون. عنا توقف عمل اللجنة، تحولت على جهة أمنية. شكل من الفريق الاستشاري المكتب الخامس. يعني اطلع لفوق. الوزيرة يعني مو عندك. بس السيدة الوزيرة مسافرة يمكن. سمعت فريق عنده هي. الفريق الاستشاري برئاسة الدكتورة رغداء. هي رئيسة اللجنة حاليا. شكرا حبيبتي، يعطيك العافية عزفناكي. شكرا. عم تقول لك انه تحول صار شيء امني، فرع امني، دكتور امني. ولا نفهم.
يعطيك العافية. مين المسؤول عن ملف أطفال المفقودين؟ تفضلي. بدي أعرف ملف الأطفال المفقودين مين ماسكه هون؟ معنا إذن. معنا إذن. كان في نظام إنه المربية بتقعد معنا أسبوع بعدين تنتقل مربية تانية. حممونا، حطونا تياب. نيان كانت تفيق بالليل، يمكن تشوف كوابيس. كان في محاولات من عائلتنا إنه يقدروا يوصلوا لليلى وليان ويعرفوا شو أخبارهم. ممنوع. شذا أحياناً كانت وقت ما أزعل أنا أو كذا تحاول إنه تخفف عني. كنت كتير مشتاقة لماما وبابا وأخواتي وهيك، فهي فتحت على الفيسبوك صراحة، وهذا الشيء أنا بذكر إنه كان ممنوع. وفرجتني صورة ماما، فرجتني صور إخواتي على الفيسبوك. سألت البنات إنه شو الأسماء اللي كانوا عم ينادوا لهم فيها داخل الSOS. فقالت لي ليلى المطلوب مني إنه إذا أي حدا بيسألني عن اسمي فأنا بقول ليلى مصعب. وليان كانوا ينادوا لها ليال مصعب. ما بظن أبداً إنه هاي الحركة هي حركة بريئة. شذا مرة تقلي إنه عندك مفاجأة، فأنا بتحمس يعني. فتاني يوم هي بتقلي إنه بيجوا بياخدونا ونروح نشوف ماما. ليلى بسرعة ركضت لعندي وعانقتني. ليان خايفة كأنه هي ما عرفانتني. فأنا صرت أبكي إنه بنتي ما بدها تقرب مني. لأنه ماني متذكرتها، ما بعرف، لأنه قعدنا مدة بالSOS مشان هيك نسيتها. حتى ماما قالت لي إنه العناصر بلشوا يبكوا لأنه أنا بكيت وما بدي أشوف ماما. السنة اللي وصلتنا معلومة إنه هن بالSOS ب 2017 يعني. إجاني صوره، شفت طفل يعني عمره 2 تقريباً. عرفت إنه ابني من ملامحه. صرت قارن صورته بأول صورة بعثت لي إياها أمي. امسك مسطرة مقياس، قيس عينه هون بالصورة هي وعينه هاي. قعدنا معهم 3 أيام. فجأة بيجي بيقول لنا إنه يلا جهزوهم، يلا هاتي لي الأولاد، هاتي لي إياهم. ليلى تدبك على الأرض وتقول يا الله يا الله، يعني ما عم تتقبل الواقع. وفي واحد من المحققين صار يقول لنا إنه أنتم مالكم بريئين، أنتم بتستاهلوا هذا اللي يصير فيكم، أنتم إرهابيين. نمت أنا وقتها وأنا عم أبكي يعني طول الليل. نايمة جنبي محمد. حسيت إنه خلص يعني إنه أنا هيك وضعي يعني حيكون، إنه ما في أمل يعني. ضليتني معتقلة بسجن النظام 2 شهر. فناداني القاضي قال لي يا هديل أنت براءة. يوم طلعنا من الفرع قلت بدي أروح أدور على أولادي. وين في جمعيات بالشام درتها. فأنا عم بشتغل بمطعم المصري بالشام، فبشوف على التلفزيون مقابلة مع أمهات وأطفال. بعد الحب دقيق اللي تعمل كل ده تستاهلي. أنا ما بشوف حالي أم بديلة، أنا بشوف حالي أم حقيقية. قام لقيت ماما ريما كامشة يزن. أنا هون غلطنت بالأرض. الأم هي ركن أساسي من أركان التربية، والأطفال في الSOS بحاجة لمن يقدم لهم الحب، الحنان والبيئة الداعمة لحلمه. اتذكر شو اسمه الشاب اللي قال لي أولادك وكذا. قام تتذكرت إنه قال لي قرى، أولادك موجودين بقرى اسمها قرى الأطفال الSOS. فاتجهت أنا ثاني يوم مباشرة
على الجمعية SOS. دقيت الباب، هو عبارة عن باب حديد، فخبطته. قلت لهم يا حرامية يا سراقين الأولاد. فاجا المسؤول عن المدرسة فقال لي أنا رح أنزلك على قسم الإدارة لجوا، بتعيطي أو بتبكي أو بتعملي وبتصرخي، قال لي اعتبري حالك دقيت للأمن السوري وإجا أخذك. في أحد الآنسات قاعدة عم بتصور فيديو، قال لي أي معتقل بيجي بدور على أطفاله بده يتصور صوت وصورة، إحنا مبعوثين من جهة أمنية. فهو الأستاذ طلع بالأساتذة فقال لي رح أجيب لك الأولاد، دق للآنسة كذا، لبستهم وجابتهم. فحملتهم بدي أمشي فيهم، فالتموا علي الآنسات. قال لي الأستاذ حطيهم بمحلهم مشان ما دق هلأ للأمن يرجع ياخذك. قال لي بتروحي على النقطة الأمنية وتجيبي موافقة باستلام الأطفال. رئيس الفرع عم قال لي بدك الأولاد، قلت له إيه؟ قال لي بس إنك تاخذيهم صعب. قال لي أولاً هدول بفودونا بالدولة. لشون يعني؟ قال لي من جيش من حرب، الولد معروف لبلده. قال لي أنا بسمح لك كزيارة أطفال بس إنك تاخذيهم ما في. There were reports as early as 2015 of children of detainees in SOS. Why did it take 3 years for any action to be taken? At that time, it was highly difficult to get real information. It was highly difficult to investigate or assess the matter in Syria. The country was ruled by a very, very violent and dangerous system. If it was so violent and dangerous, how were you able to stop receiving children of detainees in 2018 when the regime was still in control? When we were aware of the security case or non-regular admission, the decision was to stop that, and the government and the authorities accepted not to refer anymore these children to us. So effectively, you told the regime we're no longer going to accept these cases, and they agreed? Yes. We have evidence that many children of detainees were still being transferred to SOS as late as 2022. We are not aware of this, and I guess that the external investigation can bring clarity on that. But we are taking note of this, and we will look into this matter. لا تخاف معي. لا خافي هون معي معي. اوكي لا ديك اكبر. قديش السمكة؟ على 300. 300 ما معك غير 100. بديك عصير، بديك 100 بعطيكم مسطول. فاجا نهار السبت رحت زرت الاولاد فيهم، صرت اتقرب من الاولاد اكثر. سعيد طلب مني مره سوبرمان، ويزن طلب مني سياره. فمره اجيت محمله كثير اغراض ففتشوها، قلت له ما في شيء، يعني اكلات طيبه والعاب ما في شيء. قال معلش هالمره جبتي، ثاني مره لا تجيبي. ما حسيتهم انه قريبين للبيئة بقلب سوريا، كأنه بيوت أجانب، منطقة غير منطقة، منعزلة كلياً عن العالم. اقعد ساعة ساعتين بس بعدين تخلص موعد الزيارة وفل. When SOS Syria raised these issues with SOS HQ in Innsbruck,
Senior executives didn't want to know the details and hid away from concrete action and responsibility. As a middle manager who dealt with a lot of serious issues and incidents for many years, the pressure to deal with safeguarding issues and confront failures was more bottom-up than top-down. There are loads of policies and procedures at SOS Children's Villages for safeguarding children, but not much resource at the international level for checking and enforcing compliance. يعني من تجربتي معهم هالكم سنة كمديرة لإحدى قرى الSOS بسوريا كانت معايير فريق الحماية وهذا فريق الاستقطاب ولم الشمل وكانت ضعيفة بصراحة. المكتب الدولي كان عنده هدف إجمالي لازم توصل له قدام المانحين. بالبداية ما قدروا يحققوه فصاروا يجيبوا أي ولد لحتى يرفعوا الأرقام ويضلوا حافظين على التمويل. ممكن بس تزودينا باسم الطفل؟ كريم ترجبان. اسم حضرتك كريم. ريم شو؟ علاء الدين. ريم علاء الدين. القاري. القاري. قد ايه عمره إذا؟ 2.5. ايه قديش مواليده؟ 2010. 2010. ما في؟ الصراحة بدي هلا يمكن بالمعلومات ما رح تلاقي تطابق، بس بدي اشوف الصور. لا الصور كل الاطفال الموجوده. مر علينا ملفات مغيرين الاسم ومغيرين التاريخ ومغيرين اسم الام ومغيرين اسم الاب. انا شفت حتى المواليد مغيرين. قيل عن قال. نحن ما بيحق لنا يعني حتى نفرجي صور الاطفال بشكل عام لا بدنا نتبع مثل ما قلت لك يعني اجراءات ونلتزم. اذا هي صور بدي اشوف صور يعني ما رح اشوف اشخاص لسه. مزبوط هي خصوصيه للاطفال متواجدين. انا كأم بدون كاميرا انسى الكاميرا. انا كأم بس بدي اشوفها. ممنوع؟ هي لا مو قصة ممنوع مسموح، هو قصة أنا علاء إحنا بنشتغل على شيء اسمه خصوصية الطفل. إيه فهمت عليك، خصوصيته من أمه يعني من وحدة أم عم بتدور على ابنها. 100% تمام. أنا من حمص جاية يعني جايتي معنا قليلة يعني. أتمنى بالفعل يعني إن شاء الله يا رب تلاقوهم بأقرب وقت وتجتمعوا فيهم بأسرع وقت ممكن. يلا نشكر تعاونكم. بعتذر كثير يعني أنا صدقاً مشي لا بس حاسة أنا عم بيمثلوا هنن. طبعاً عم يمثلوا. ما عم يدوروا على شيء. طبعاً عم يمثلوا. أنا ما فيني هذا التمثيل هيك ما بقدر. هن من أول الأحداث لهلا هن اللي معطلين الدنيا. هن أكثر مؤسسة معطلة الدنيا وكذابين. When the fall of the regime in December 2024 arrived, we had an opportunity for the reunification of these children with their family. We have successfully reunited 14 of them, but we still have 104 missing. So you didn't take any action at the time to try to find out what was going to happen to these 104 children who were given back to the security? The regime and the ministry came to take them. We don't know where the regime took them. We have commissioned an external and independent investigation to know the truth. SOS operates in 50 of the world's worst human rights abusing countries. If an authoritarian government comes to you and says, this child needs to be in your care, would you reject this child? The advice, personal and advice from the organization, don't accept them. Don't accept them if they have been separated for bad reason. We are making sure that the admission of children
in our program is up to international standard. سقط النظام، قلت ياي انا كيفت من الاولاد رح اخذهم. قلت له للاستاذ الاولاد اكيد لإلي، قال لي ايه لإلك، وعشمني وكذا. يا عم سعيد كيفك؟ ما تنزلي لحتى يزوروك يا SOS لبنان، يعني شغلة كم يوم بس. سعيد كيفك؟ يعطيك الف عافية. اهلا، خبرك بشارة كتير حلوة. SOS لبنان ان شاء الله بهاليومين او من هون لاسبوع رح يحاكوك عشان يعملوا لك زيارة ان شاء الله، عشان يقدموا لك الدعم الكامل لإلك مشان استقبال اولادك. قال لي الاستاذ، قال لي اجى الاب وطالب باولاده والله يا هديل وبده ياخذهم. وانا طب انا كأم انحبست واعتقلت ولحقت الموضوع اولادها. قال لي نحن ما فينا نغير الاقدار، القدر حكم انه محمد ياخذ الاطفال. يعني انا حلمي اني اعبطهم. أعيش معهم. SOS held the children of a mother who had been detained. For more than a decade, she was denied her children by SOS staff. She is now indefinitely separated from her children. I will not comment any individual cases for protection and confidentiality. The ministry didn't allow reunification. And in a country where we work, this is a ministry, a judge, or an authority that can allow the reunification. It was a terror system. ب 2018 صار وقت هدنه والتفاوض بالنسبه لخروجنا الى الذئب. اثناء التفاوض بالنسبه للتبادل خبرت اللي عم يتفاوضوا انه يدخلوا اسم اهلي بالتفاوض. اجت سياره بيضاء وصلنا على المركز تبع SOS، فبسمع صوت البكيه تبع ليان وتبع محمد. ليلى نزلت يعني باقصى سرعه ممكنه، فاتت على الغرفه وضمتنا انا وايمان وعانقتنا وهي بقمه الفرح والسعاده، ويعني مو مصدقين انه اخيرا انه التقينا وتحقق الحلم. يعني الوقت نزلوا من السياره تبع التاكسي وشفتهم حملت بعد عمره 3 سنوات بالضبط. حملته شده عشان يشدني، هو لسه ما متقبلني كثير، كان يعني مبين من تفاصيل وشه ولا ما متقبلني كثير، انه مين هاد، خايف منه. قلت له امه هذا بابا يعني. شو لك مشانك؟ لا لا هيك غلط، غلط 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 هذا الشغل. بال 2021 بتدق لي الجنائيه انه احنا لقينا السياره، ما تسالي كثير، لقيناها وبس. هي بالكراجات بالشام. ما طلعت استلمتها لانه انا خايفه يصير انه ياخذوا لي حدا ثاني. نحن جايين نسال عن السياره. ابو احمد، يا ابو احمد،
معقول تاخرت لهذا العمل؟ لا لا انا كنت لازم اعمل هدول الشغلات. هلا ايه ليش انت بلاهم كنتي قدرانه تعملي هذا الشيء؟ لازم. مين كان بده يرد عليك؟ مين؟ لازم بس لازم حاول. يا ماما مين بده يرد عليك؟ انت ما طلعتي؟ والله ما كنا عارفانين كيف بدنا ندور، والله لو ما هن قايلين نحن ما كنا عارفانين كيف بدنا ندور، لانه كل واحد لسه خايف على نفسه وعلى منصبه. حرام يا حرام يا حرام، ليكي يمين لين وليكي هون المحروق. عرفتي كيف؟ ليكي بس انه مو واصل لكل شيء، عرفتي؟ ليكي يا لطيف. يا هاي السيارة، هاي وحدة الله طالع شو حرف كل سيارة الأسد أو نحر البلد. نتواصل مع الأجهزة الأمنية بحمص إن شاء الله. إن شاء الله. من خلال المنطقة هاي كلها نحصر مين كانت الأجهزة الأمنية آنذاك في 10/4/2013 الموجودة بالمنطقة هاي. نحصر بإذن الله تعالى مين الجهة اللي قامت بخطف جوزك وابنه وصديقه إن شاء الله. ان شاء الله. وأهلا وسهلا. بتحسي مثل ما هيك عم بحس انه شو اكيد السيارة بتعرف كل شيء. هي كلها اسمها الغوطة. كنتوا محبوسين بالغوطة؟ كنا محبوسين بالغوطة ايه. ما يخلينا نفوت لا اكل لا شرب لا دواء، ما يخلينا نفوت شيء. اما احنا حفرنا هيك حفروا النفق اللي عندنا بحرستا طلعوهم لهون فيطلعوا لهون يهربوا. يروحوا يجيبوا أكل يجيبوا وهيك. اكل وهيك وشرب ويرجعوا أدوية. هاي كان غرفتك محمد بابا؟ هاي كثير صغيرة. حلوة؟ ايه حلوة كثير صغيرة. هنيك بيت تيتا وهنيك بيت خالة هبة. ايه حافظون؟ على الجامعة الحسن المنشلة قدام عند بيت خالة هند. قصتهم يعني؟ ايه. تروح تسكن هون تهرب لوري لهنيك اللي عندكم طلعت معهم هون؟ شخص يتواصل معي من الجوية طبعا بدي اوصل له، بدي اشتكي عليه، ما حخليه بحكي ما اشتكي عليه فيها بسوريا وخارج سوريا، لانه هذا الشخص اثر حرية ابني، اثر حق ابني اللي يعيش ايام الطفولة تبعه. مرحبا، يعطيك العافية، كيف الصحة؟ صار معكم شيء كأنه؟ كلمت العالم هناك الشرطه جماعتنا اللي كانوا ايام الحدود ما جمعهم. قالوا لنا ايامها كان في دراسه حامل عقيد لامن الدوله. ايوه. وراح اتاكد لك من هذا العقيد انه موجود هون ولا. تسلم يا رب. شو اسمه؟ بس حتى ولو واحد مات والعقيد ما بيعرفوا عنه. ست شهور صرنا من بعد سقوط النظام ولهلا ما في شيء واضح تقدر اي ام تدور على ابنها او بنتها لهلا. انا ما بسامحهم لانه انا بحس انه احلى سنوات العمر كان ممكن اقضيها معاهم وراحت مني. وحتى لما طلعنا كل واحد فينا جاي من جو مختلف عن جو الثاني. أنا بعرف إنه الSOS منظمة إنسانية ومدعومة من خارج البلد، فعندها قوة. يعني هي مو منظمة أنشأ النظام. تعمدهم لإخفاء أولاد المعتقلين هذا جريمة لا تغتفر بصراحة.